العفو وياي. ابو سودا عليه متزوجين ما مرتاحين. هاي مو مرتك كنت تحكي وياها؟ كنت اي مرتي. هذا ضيم كان ضيم النسوان، لا تهيده لا تقعده لا تبطله كله دي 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 دي. لا والله وعيونك. خلينا نصير سوالف بالطريق. الضيم كله من عندكم انت الرياجي، ما تقعدون راحة 24 ساعة عينكم مفتوحة على الشارع. والله صدق عيني مفتوحة انا على الشارع، بس اخاف لا ادعم لي واحد وتعال النوبة تورط، جيب الفصل وطي الفصل، جيب عمامك طينا عطوه والنوب درب الفالوته. اي عينكم على الشارع واللي بالشارع. طبعا هو اكو هواي شباب هيك صح. اي يعني هسه مثلا انا قدامك شوف، لا مرتبه نفسي، لا معدله شعري، لا حاطه ميك اب، وشوف ما اخلص من حكايات، يومين اسمع 50 حكاية. اي صح حقك بنيه، وانا ولد مرة صجمتني بنيه بالشارع. ايوه ايوه وظليت ارجف ورجعت للبيت، انه بندت من وقت. شو اسوي يعني؟ والله خفت والله ارجف. اي صح. اقول لك بعض البنات يقعدون راحة، اذا حطوا عينهم على رجال يوقعوه. اي الله يجفينا شرهن. اقول لك هيك ظليت ارجف من عندها ورجعت. اي يعني تمام صجمتك بنيه وهاي السوالف؟ اي بس ارجف مو خايف من عندها. ها يعني انت شنو تخاف من عندها؟ لا اخاف من اخوها تنكشي. يا ايه اسمه داوود التنكشي، داوود تاتا يسموه. اختصاص تاتا هو. اسم الله اسم الله. هذا مي. ايه والله شلون كمل سوالفك حلوة. هذا ما يصلح سيارات بشاكوج. ها بيده. شوف ايده ها كبره. مو ايد طخماخ. قلت اذا الصمتني بوحده الا يسويها شرجي. ما يثني. والله سوالفك حلوة. خطيه هسه بالثقيله مسجون. شلون؟ سحق واحد. بتاته؟ لا هو يمشي برجليه، مو ضخم. هذا عملاق. اي داسه وما يدري. مو قلت لك الزلم ما يقعدون راحة، واذا البنات مثل ما قلت لك حطوا عينهم على رجال ياخذوه. الله يكفينا شرهن، احنا على باب الله. اقول لك بس يعني هسه الحكي بيناتنا ما بيها اشكال، يعني بيصير اعجاب متبادل بين الرجال والمرأة، بيها اشكال؟ ماكو اشكال مو؟ يعني اذا اعجاب هيك وهلو من بعيد ما بيها شيء. اقول لك لا تغشم روحك. انت شو اسمك بالبداية؟ عبيس. ها؟ لؤي. لؤي. شوف عيني، يعني انا اقصد الاعجاب المتبادل، هسه احنا قاعدين نسولف صح لو لا؟ إيه. يعني بين الرجال والمرأة يصير شيء، شوف انا قدامك قاعدة يصير اعجاب. اقول لك فدوى اروح لك، ترى انا حوليت وقمت ما اركز على الطريق، وانا ترى مو حوك بالسياقه، انا متعلم على اوتوماتيك وهاي عادي، لا تروح حد عملي واحد. فدوى اروح لك. اوف يا ربي وانا انطي وجهي يا لولو. لولو ياهو. مو لؤي. هي صح لولو. لولو يصيحوا لي دائما لولو. شو احكي لك؟ تقبل رجلي يطلقني، تشوفني قدامك مطلقه؟ شو خلقه واخلاق وشكل وجمال، ودعت عيونك ما اطلع من البيت للشغل، من الشغل للبيت، ويطلقني. لا مو حقه، هذا رجلك مثل تويتر يغرد. شهرنا. ما بتولع الله ايش قد سوالفك حلوة، تو بتاكسيتي ينكد. شو اسوي؟ ودعت عيونك الزلم كلها قصر نظر. ايه صح قصر. وينها؟ شنو ايش ضاع منك؟ لا ايه هذا الرقم. شنو هاي؟ حبايه جوا اللسان، كل وقت مرة، الظهر اخذها، تحميله، شنو هاي؟ ودي ما انزل من عندك، انا راح انزل هنا، هذا الرقم مالتي مكان الكروه. والبنزين صرفته وسحق التايرات. شنو يعني؟ داش عيني، خلي هذا الرقم بجنطتك، عنده هواي ارقام. لازم انت ما شاء الله عندك شعبية هواية، كلش رومانسي. اي عندي شعبية يم نونو. نونو منو؟ لا يروح بالك بعيد، ابو الاسواق اليمنى نونو يطلبني 35,000. نوب. هذا رقم. اي. والرقم الثاني طونا رقم 9 بالسلفه، يعني بعد 9 اشهر يلا تلحقني. اي. والرقم الثالث 39. هذا شنو؟ اقساط السايبه 39 ورقة. اي. تريدين بعد ارقام؟ اي. 56. هذا شنو؟ هاي انت والبرلمان. يا. اي. تريدين بعد 112. هذا شنو؟ هذا درب الفالوت الكبير. اقول لك نزلني هنا. نزلي. مو صوتك مو صوتك صوتي، اني صعدت ويا واحد مثلك، هاي التاكسيات خير من الله. شلون قمزت لي؟ دا نزلي هنا، وبعد عود اذا شفتيني لا تأشري له، وصيك. ها. مو صوتك. وين الرقم مالتي؟ ايه عندي ارقام هواية. يلا. السوداء. اي. بس. والله وصله يا فحد، انا لو مو الاقساط.